بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديال لا ديكوب بروتيل. بون هذا سي لو دون، هذه سي لا بيتيت بانس ديال لوموبلات، وهنا سي لا بانس، هذه سي لا بانس تاي، هي هذه سي لا بانس تاي كتهبط حتى لتحت. دابا فور لا ديكوب بروتيل كاسكون في، اول حاجه كنبداو بها فوالا الله، كنمشيو من هنا اش كنديرو. الوغ كوم توجور غادي ناخد الراس ديال الكسف ديالي، هو هذا، كنطلع راس الكسف دو 1 سنتيمتر كوم اون في توجور. دونك جو مونت دو 1 سنتيمتر، كنعمل ليبول ديالي، لا فالور دو ليبول اللي درت في لو دوفون هندير في لو دو لا ميم فالور ديبول، نفس القياس ديال الظهر مع ديال القدام. كندخل 1 سنتيم من هنا كوم توجور هادشي، وكنمشي ليبول ديالي في لو دوفون درنا 12، غادي نديرو 12، نحط لا فالور دو ليبول ديالي. اول حاجه هي هذه، من بعد اش كندير، جو في ديبلاسي لا هاد لا بيتيت بانس ديال لوموبلات ديال الظهر ولا بانس تاي كلها جو ديبلاس دو 1 et demi vers le côté. كنديبلاسي لا بانس كلها، غنديبلاسي هاد لا بانس من هاد الجنب هذا، من هادي باش تكون باينه لكم، نبينها مزيان باش تبان لكم. جو ديبلاس هاد لا بانس من هنا، لا بانس تاي هادي من هنا، هاد لا بانس اللي من جهه ديال لو دو، من جهه ديال لو دو، هي اللي كنعتمد عليها. هاد الخط هذا اللي ماشي حدا لو ميليو دو، وجو ديبلاس كله فيغ لو كوتي دو 1 et demi. دونك كنعاود كنمشي مع هاد لا بانس، هاد لا بيتيت بانس هادي من هاد الجهه اللي جهه لو ميليو دو هادي، وجو ديبلاس دو 1 et demi، وكلها لا بانس كنديبلاسيها ب 1 et demi. ومن بعد لا فالور د لا بانس فيها 3 سنتيم، هضرت فيها 2 ديال السنتيم. بون على بركه الله اش كنديرو، غادي نمشيو من هاد الشيء فوالا. دونك هي لا بانس هادي، هي هادي لي فيغ لو ميليو دو كنديبلاسيها دو 1 et demi. غندير اون اوتر كولور باش تبان لكم مزيان، غندير اون اوتر كولور. دونك غادي ناخد 1 et demi وجو ديبلاس لا بانس ديالي، غادي نمشي بها كامله فوالا 1 et demi هكذا، غادي نهبط بها، غادي نهبط بلا بانس كامله. هنا عاوتاني هادي هنا غنديبلاسيها ب 1 et demi فوالا 1 et demi، وغنهبط عاوتاني فوالا. وهنا هاد لا بانس طاي هادي، هاد الخط اللي في لو ميليو دو اللي مجيت لو ميليو دو هو اللي كنديبلاسي دو 1 et demi، داكشي الاخر ما كنديهاش فيه فوالا 1 et demi، وغادي نهبط بها كامله ب 1 et demi فوالا اي فوالا 1 et demi هكذا. جو في تراسي لا نوفيل بانس ديالي، غادي نتراسيها، غنتراسي لا نوفيل بانس هي هادي. دونك لا تراس فهاد لا كولور حتى نمشي لا طاي ديالي فوالا، غنهبط بها حتى نمشي لا طاي فوالا، غنهبط لا طاي. دونك هنا شنو كيولي عندي، كيولي عندي لو ميليو ديال لا بانس تاي هو لو كوتي ديال لا نوفيل بانس، لو ميليو ديال لا بانس تاي هو لو كوتي ديال لا نوفيل بانس. وغادي لا بانس كانت فيها 3 سنتيم غتولي فيها 2 سنتيم بحال في لو دوفون. دونك غادي ناخد لا فالور د لا بانس كانت 3 غتولي 2، دونك كندير 1 2 هي هادي. جو غتراس كنعاود نتراسي لا نوفيل
بانس طاي ديالي نعاود نتراسيها فوالا باش تبان لكم هكذا فوالا ها هي غنتراسي لا نوفيل بانس طاي ديالي غنمشي من هنا فيها 2 سنتيم كانت فيها 3 غتولي فيها جوج ها هي جوج هادي وهادي هادي وهادي هادي جوج هي هادي غادي نطلع بها بحال الاخرى لا ميم شوز عاد نتراسي لو ميليو ديال لا بانس طاي ديالي دونك ها لا بانس لا نوفيل بانس طاي غنتراسي لو ميليو في 1 سنتيم et qu'est-ce que je fais غنهبط بلا بانس طاي ديالي عاديه غنهبط بها من هنا من لو ميليو غنهبط ب 5 سنتيم ونهبط حتى لتحت دونك لا بانس طاي ديالي هي هذه ولا ناخذ لو ميليو ديال لا بانس طاي ديالي جديده غادي ندير ان اوغ غادي نهبط ب 16 سنتيم لا فالور د لا بانس اللي كتكون من لا طاي اللي هونش كنهبطو ب 5 سنتيم وغادي ندير لا بانس ولات فيها 2 سنتيم غنحط 2 سنتيم ديالي ومن بعد لو ميليو كنهبط بلو ميليو حتى لي هونش لو ميليو ديال لا بانس تحتاني حتى نمشي لي هونش دونك هذا بالنسبه لا دوكوب بروتيل دابا بالنسبه ليلارجيسمون غادي نمشيو بحال اللي درنا في لو دوفون لا ميم شوز غناخذ لا فالور ديال فوالا لا فالور غناخذ لا فالور ديال ليبول ديالي هو هذا ها هو لا فالور ديال ليبول جو لو ديسين من بعد غادي ندير ليلارجيسمون ديالي التوسعه اللي كندير من هنا غادي نوسع على 3 سنتيم لو تور دو تاي لو تور دو بواترين باردون فيه 26 سنتيم دونك غندير 26 هكذا وغادي نهبط ب 4 سنتيم وعاد نتراسي لومونجور ديالي دونك جو تراس 26 سنتيم في لو تور دو بواترين بحال غنبقى غنمشي من لو ميليو دو وانا كنوسع حتى نوصل ل 26 فوالا 26 سنتيم دونك وسعت شحال هنا 3 سنتيم اكزاكتومون هي هذه وهادي نهبط 3 سنتيم هنا وغادي نهبط من هنا ب 4 سنتيم هكذا ب 4 سنتيمات باش ما يجينيش لو مونشور قصيره باش ما يجيش لو مونشور ضيقه 4 سنتيم غادي نمشي لا بانس طاي ديالي كاسكو جو في عندي فيها الوغ 26 قلنا في لو تور دو بواترين لو تور دو تاي بالنسبه للحزام عندي فيها 25 سنتيم غادي ناخذ من هنا غنحسب هكذا غادي نقز توجور لا بانس طاي فيها 2 سنتيم غادي نقزها دونك عندك 11 دمي عندنا 11 دمي من لو ميليو دو غادي نقز 2 سنتيم و 11 دمي غنبقى ماشيه حتى نوصل ل 25 سنتيم عندي في لا بانس عندي في لو تور دو تاي 25 سنتيم ونحط 25 سنتيم ديالي هي هذه فوالا باش تكون باينه لكم هي هذه 25 سنتيم هنا هذه في لو تور دو تاي 25 سنتيم غادي نمشي لي هونش ديالي انا لي هونش هما هادو هما لي هونش عندنا درنا 30 سنتيم في لو دوفون عندي 30 سنتيم في لو دو نحط لو بوين ديالي هو هذا فوالا وهذه هي لا فالور ديال لي هونش ديالي 30 سنتيم دابا شنو غادي ندير غادي ندير جو تراسي لو كوتي الوغ لو كوتي غادي يجي من هنا باردون لو كوتي ديالي هو هذا دونك غادي نمشي من هنا جو تراسي لو كوتي وتراسي لو كوتي ديالي tout simplement voilà on trace le côté هو هذا انا غنبين لكم مزيان باش يبان لكم ها لو كوتي فوالا الوغ ها لي هونش طالعه جايه لو تور دو تاي وكنطلع حتى كندير لو تور دو بواترين دابا شنو باقي لي عطلي لو مونشور نتراسي لو مونشور فوالا الوغ لو مونشور هي هذه غنمشي من هنا فوالا غادي ناخذ من الراس ديال الكتف هو هذا
راس الكسف غادي نتراسي لو مونشور حتى نوصل لو بوين ديالي هذا لو بوين هذا حتى نوصل هذا لو بوين. دونك هنا جو في ان لونغ دروا وغادي نطلع بهم حتى راس ديال الكسف. فوالا دونك نتراس ان لونغ دروا هنا وهنا ان لونغ دروا ديما في راس الكسف اللي كنديرو ديما. غادي نشوف لا كارور ديالي. لا كارور نديرو 19 سنتيم. ديما لا كارور دو كتكون كثر من لا كارور ديفون. درنا 18 سنتيم في لو ديفون، غنديرو 19 سنتيم في لو دو. دونك هي تجي مع هادي تقريبا. اي جو تراس لو مونشور ديالي هي هادي. انا تكون باينه لكم. فوالا فوالا تراس لو مونشور هكذا. فوالا من هنا غادي نهبط غنتراسي لو مونشور صافي. alors qu'est-ce que nous reste دابا؟ بقى لنا لون كولور ديال لو دو هنا. هادي نهبط ب 0.5 هنا. ça dépend ديال لون كولور بغينا نديرو. دابا انا جو برون واحد لون كولور عاديه جدا دونك 0.5 وكاين جو rejoins ليبول ديالي. فوالا دابا كسك نو غاست غادي نشوف شحال عندي في لا مونشور غنحسبها. الوغ لا مونشور غنحسبها. فوالا غنشوف شحال عندنا. الوغ لا مونشور غادي ناخذ من الراس بيان سور. فوالا نشوف شحال لكم. فوالا من هنا غنحسب لا مونشور ديالي. التقويره ديال لي مونش ديال الظهر هي لا مونشور شحال فيها هنا عندنا 25,5 مزيانه واخا فيها 24 بون 25,5. بالنسبه لا ديكو بروتيل كتكون ديما هاد لو مونشور ديال الظهر 1 سنتيم بيناتهم ماشي مشكل بين لو مونشور ديال الظهر ولو مونشور ديال القدام. دونك انا تيرميني ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم درنا ديكو بروتيل. لو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم لا ديكو براغلون باذن الله. وما فهمتيش شي حاجه تواصلوا معايا ان شاء الله نفسرها لكم باذن الله. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تبارك الله عليكم.